بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. سورة التكوير، وهي من القرآن المكي. يقول الله تبارك وتعالى: إذا الشمس كورت. الشمس هذا المخلوق العظيم الذي هو أكبر من أرضنا هذا بنحو 1,000,000 مرة، هذا السراج الوهاج، يوم القيامة يختلف حاله، فإنها تكور. تكوير الشيء هو جمع أطرافه بعضها على بعض، ومنه يقال كورت العمامة إذا جمعت أطرافها. فتكوير الشمس هو جمع أطرافها بعضها على بعض. قد علم الآن بأن الشمس كتلة هائلة غازية، وأنها معنى هذا أنها يوم القيامة يذهب هذا الوهج ويضم أطرافها بعضها مع بعض وتصبح كتلة حارة، لكن يذهب ضوءها. قال السلف في تفسير أنه يذهب بضوئها، ذهب ضوءها بالتكوير. إذا الشمس كورت، وهذا كله من يوم القيامة، عندما يأمر الله تبارك وتعالى بنهاية هذا الكون والنفخ في الصور، فهذا ما يحدث للشمس إذا الشمس كورت. وقد جاء في الحديث أن الشمس والقمر مكوران في جهنم، أنه في النهاية أنها تصبح كرة من الكرات التي يلقى بها في جهنم، لتكون كذلك حسرة وندامة لمن عبدها في الدنيا. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. والشمس والقمر من أكثر الأشياء التي كان لها عباد عبدوها من دون الله تبارك وتعالى، فعندما يروا أن هذه معبودهم وإلههم الذي عبدوه قد أصبحت كرة من الكرات التي ألقي بها في بطن جهنم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت. هذه النجوم المتلألئة بهية المنظر، التي هي من زينة السماء، زين الله تبارك وتعالى بها السماء الدنيا على هذا النحو، لكنها يوم القيامة تنكدر. انكدارها، قيل انكدارها ذهاب انكدارها ذهاب ضوئها، وأنها تعلوها الكدرة، والكدرة هو نوع من السواد والظلمة، فتنكدر، يذهب ضوءها وتلف، ولا تصبح بهذا الاشتعال واللمعان الذي المعهود بها في هذه الدنيا. وإذا الجبال سيرت. الجبال العظيمة على الأرض تسير، وتسير إلى حيث يشاء الله تبارك وتعالى. وقد أخبر الله تبارك وتعالى في الآيات الأخرى أن تسييرها إنما هو على مراحل. أولا النسف، قال: ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا، على يوم القيامة فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. وقال: وتكون الجبال كالعهن المنفوش. قال قبل ذلك سبحانه وتعالى: وكانت الجبال كثيبا مهيلا. الكثيب هو كوم الربل، المهيل الذي يهيل بعضه على بعض. ثم وتكون الجبال كالعهن المنفوش، كالصوف الذي قد بعد بين شعراته وأطرافه. ثم بعد ذلك يذروها الله تبارك وتعالى
يعني إلى حيث يشاء. فهذه يسيرها الله تبارك وتعالى، وتبقى الأرض بغير هذه الجبال المعهودة. وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت. العشار اللي هي النياق، الحوامل التي تبلغ إذا بلغت 10 أشهر تسمى يعني عشراء، أنها بلغت 10 أشهر من الحمل، وتظل تسمى بهذه التسمية إلى أن تضع حملها. والعشار هي أحب الأموال إلى أصحابها. ما في مال أعز عند الناس، وكان العرب بالذات أفضل أموالهم وأحسن أموالهم الإبل الحمراء، حمر النعم هذه. والعشار منها يعني الناقة إذا كانت في وقت الحمل تكون أعز مال على صاحبها، لأنه يرجى نتاجها بعد ذلك ويعتنى بها عناية يعني خاصة حتى تضع حملها، ولما يرجى بعد ذلك من يعني نتاجها ومن حليبها. هذه العشار التي هي أخص وأعز الأموال تسير. عطلت تركت لم يعتنى بها، لا يسأل عنها صاحبها ولا يعتني بها، فقد قامت القيامة. جاء النفخ في الصور فتترك وتسيب في صحاريها، لا يسأل عنها يعني أصحابها. وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت. الوحوش وكل الوحش هو كل حيوان متوحش يعيش بمفرده بعيدا عن استئناس الإنسان. حشرت جمعت، وحشرها هو جمعها يوم القيامة. فإن يوم القيامة الله تبارك وتعالى يحشر كل ما خلق الله تبارك وتعالى من دابة. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. فكل دابة خلقها الله تبارك وتعالى، بعوضة صغيرة إلى الفيل الكبير، كل دابة الله تبارك وتعالى قد أحصاها وكتبها في كتاب لا ينسى ولا يترك في هذا الكتاب المكتوب، كتاب المقادير، كتاب الخلق، ولا يعني بعوضة واحدة مما خلقه الله تبارك وتعالى. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء، كتاب الخلق. ثم إلى ربهم يحشرون يوم القيامة. يعني تموت هذه. عمر بعض الحشرات عمرها أسبوع، عمرها أسبوعان، ثم تموت. يعني النحل عمره 5 أسابيع فقط ويموت ويتجدد. ولكن كل هذه الحشرات وكل هذه الوحوش التي يعني تتعاقب في هذه الأرض كلها أولا بعلم الله تبارك وتعالى الحمد لله لم ينسها كتاب الخلق. ثم إلى ربهم يحشرون في يوم القيامة. يقول جل وعلا: وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت. سجرت اشتعلت نيرانا. فإن الله تبارك وتعالى ذكر حال البحار في يوم القيامة بالنفخ في الصور أنها تفجر. قيل تفجيرها أنه تفجير بعضها على بعض، أنها تفجر يدخل هذا في هذا، الحلو في المالح، يعني البحار العذبة في البحار المالحة في البحار العذبة، فتفجر بعضها على بعض. وقيل تفجيرها بالنيران، أنها تفجر نارا، وأنها تسجر كذلك، تسجر نارا، فتصبح هذا البحر المسجور، البحر الذي يشتعل نارا، تصبح هذا الماء نار. علم الناس، لعله من علم الناس الآن، أن الماء إنما أصله من مادتين، مادة تشتعل وهي الإدروجين، ومادة تساعد على الاشتعال وهو الأكسجين، فهو من ذرات الأكسجين والإدروجين. لعل هذا مما يقرب هذا المعنى، وأن هذه المياه تتحول بعد ذلك نيرانا. وإذا البحار سجرت نارا. وإذا النفوس زوجت. النفوس كل ما خلق الله تبارك وتعالى البشر زوجت، يعني أنه انضم كل مثيل إلى مثله. فالزوج، الأزواج هم يعني المتماثلين. فأهل النار بأشكالهم مع بعضهم مع بعض، وكذلك أهل الجنة ديت.
وكنتم كما قال جل وعلا وكنتم أزواجا ثلاث، أصناف ثلاث، فأصحاب الميمنة مع أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة مع أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون أولئك المقربون. فهذا حال الناس يوم القيامة، إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة، إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. هباء، الهباء هو هذا يعني الذرات العالقة يعني في الجو، فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة، أزواجا ثلاثة، أصنافا ثلاثة، فأصحاب الميمنة مع أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة مع أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون أولئك المقربون. قال جل وعلا احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم، وأزواجهم وأشكالهم. فهذه يوم القيامة تزوج فيه الأزواج، بمعنى أنه كل شخص يعني يجذب ويجتمع مع أمثاله وأشكاله، فالمؤمنون مع المؤمنين، والفاسقون الفاجرون مع أهل الفسوق والفجور. وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الموءودة المقتولة وأدا، والوأد هو قتل يعني الطفل بعد ولادته، وكان من عادة العرب أن يئدوا أطفالهم والبنات خاصة، وذلك يعني تخفيفا على أنفسهم من يعني مؤونة إطعامهم، وكذلك خوفا من عار البنت، وأنها لا تركب حصانا ولا تقاتل عدوا، وإنما يعني قد تقع يعني غنيمة للعدو. وقد كان الإغارة والغزو ونهب الآخرين من سبل معايشهم، بل هو السبيل الأساس عندهم في المعايش، نهب الآخرين والتسلط على أموالهم. فكانوا يئدون البنات من أجل ذلك، من أجل الفقر، ونزل ووعظهم الله تبارك وتعالى في هذه الجريمة الشنعاء، قال ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. وقال ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. فهذه الموءودة التي قتلت ظلما على هذا النحو تسأل بأي ذنب قتلت. سئلت سؤال لها، والسؤال إذا كان لها ليكون هذا يعني تبكيتا وإلزاما لمن قتلها بجريمته، والحال أنها لم تقتل بجريمة، وإنما هذه مولودة الآن ولم يحصل منها يعني فعل يستحق الوأد، وإنما قتلت بغير ذنب. والحال أن القول أنها عبء، والله تبارك وتعالى هو الرزاق سبحانه وتعالى. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وقد جاء في الحديث أن الموءودة في الجنة. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت. وهذا يوم القيامة، في عرصات القيامة تتطاير الصحف كما أخبر النبي صلوات الله وسلامه عليه، فآخذ بيمينه وآخذ بشماله. فالمؤمن يأتيه صحيفة، يأتيه كتاب أعماله يطير إليه ويتناوله بيمينه. وأما الكافر والمنافق فإنه يأتيه كتاب أعماله فيأخذه بشماله، ويأخذه بشماله من خلف ظهره، يعني يأتيه هذا الكتاب متطاير. فحال تطاير الصحف هذا من الحال الشديدة. فمن أوتي كتابه بيمينه هذا الفرح المستبشر، كما قال تبارك وتعالى فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرأوا كتابي إني ظننت أني ملاق حسابي فهو في عيشة راضية في جنة عالية. وقال جل وعلا وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني مالية هلك عني سلطانية. فهذا الكتب يأخذها المؤمن بيمينه ويأخذها الكافر بشماله عياذا بالله من حالهم. وإذا الصحف نشرت أي وزعت
على أهل الموقف جميعا: كل إنسان تأتيه صحيفته، كتاب أعماله، كما قال جل وعلا: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا مفتوح. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. فكل إنسان سيعطى كتاب أعماله، ولذلك قال من قال من السلف: أنت تملي ما ستقرأه غدا. كل إنسان يملي في كتابه ما سيقرأه غدا. عملك أيها الإنسان إنما هو إملاء، فأنت تملي، الملائكة تكتب عليه وأنت تملي. كل كلمة ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. الملائكة تسجل كل أقوالك وتحصي عليك كل حركاتك وسكناتك، ويوم القيامة يسلم كل إنسان كتابه، قل له هذا كتاب أعمالك. والكافر عندما يفتح كتابه ويقرأ فيه فيقول: يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. صغيرة همزة لمزة، كلمة قالها لم يتبين فيها، قالها بمزح، قالها بكل ما يعني تفوه به ولفظ به من لفظ، وإذا هو مكتوب كما هو. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت. السماء هذه التي علينا وهي 7 سماوات كما أخبر الله تبارك وتعالى تكشط، وكشطها إزالتها. الكشط هو الإزالة، وقد أخبر الله سبحانه وتعالى عن صفة هذه الإزالة، قال: يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. فالسماء تكشط، كل سماء يعني يطويها الله تبارك وتعالى ويزيلها من مكانها سماء سماء. وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت. الجحيم نار الله الموقدة، السجن الذي أعده لأعدائه. سعرت يعني أشعلت بالنيران. هي مسجرة دائما، هي مشتعلة دائما منذ خلقها الله تبارك وتعالى، وهذا اشتعال جديد بعد اشتعال. وإذا الجحيم سعرت بنارها أو سعرت بمن يلقى فيها، وذلك أن النار سعيرها الناس والحجارة، كما قال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. وقودها الناس، فالناس هم الذين يتقدون بها، فهذا إشعالها. وكما قال تبارك وتعالى: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. فاتقوا النار التي وقودها يعني ما يشعلها هذا الوقود هو يعني إشعالها بالناس والحجارة عياذا بالله. وإذا الجحيم سعرت بأجساد الكافرين عياذا بالله مع الحجارة مع التي فيها. وإذا الجنة أزلفت. الجنة بستان الرب العظيم الذي عرضها كعرض السماوات والأرض. أزلفت قربت لأهل الموقف. فهذه سعرت عياذا بالله الجحيم، وهذه الجنة أزلفت قربت لأهلها ليدخلوها. قال جل وعلا: علمت نفس ما أحضرت. هذا خبر هذه الجمل الشرطية المتعاقبة. الخبر وخبرها علمت نفس ما أحضرت، يعني إذا حصلت هذه الأمور عند ذلك تعلم كل نفس ما أحضرت، تعلمه على الحقيقة. علمت كل نفس ما أحضرت، علم على الحقيقة. وشتان بين علم يعني من أحضر الإيمان والتقوى والعمل الصالح، وعلم من أحضر يعني ما يخزيه وهو الكفر والعناد والعصيان. علمت نفس ما أحضرت أي من عمل. كل نفس عند ذلك تعلم الذي أحضرت،
فالكافر يرى عمله واضحا تماما، والمؤمن يرى عمله واضحا تماما، والمؤمن يستبشر بعمله أيما استبشار ويفرح به، والكافر يغم بما يراه أمامه من عمله الذي قدمه. هذا عملك الذي قدم. علمت نفس ما أحضرت من عمل. ثم قال جل وعلا: فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. أقسام يقسم الله تبارك وتعالى، يحلف الله تبارك وتعالى بهذه الأقسام، بهذا الحلف، يمين بعد يمين، على أن هذا القرآن حق ومنه سبحانه وتعالى. فيقول جل وعلا: فلا أقسم بالخنس. الخنوس هو التأخر أو الاختفاء. قيل الخنس هي النجوم، فإنها تخنس أي بالليل، تختفي وتظهر بالنهار. فلا أقسم بالخنس الجوار في فلكها في السماء. الكنس، قيل الكنس إنما هو دخولها كناسها، والكناس يقال كناس الظبي، وهو يعني مأواها وجحرها الذي تأوي إليه. وقيل هنا الكنس من الكنس، والكنس هو يعني الجمع والإزالة. ومن الآيات الكونية الآن أن النجوم في دورانها إنما تكنس السماء، وذلك أن هذا يعني الرماد الكوني، السماء فيها رماد كثير، تراب كوني موجود في يعني في إطار النجوم، فإذا سارت هذه النجم فإنه يلتحق بها كثير من هذا الرماد ويلتحق بها ويلف بها، فكأن هذه النجوم في جريانها تكنس السماء. وهذه آية عظيمة، آيات كونية، آيات من آيات الله تبارك وتعالى. فالنجوم في مواقعها العظيمة، فلا أقسم مواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. مواقع متباعدة كل التباعد، يعني مما علمه البشر الآن أن في سعة هذا الكون أنه لا يمكن الإحاطة بسعته، وأن سعة مجموعة واحدة من المجرات التي يعني نحن جزء منها، جزء مجموعتنا الشمسية، الشمس والمجموعة التي تدور حولها من هذه الكواكب، والأرض تابع من توابع هذه الشمس. نحن في المجموعة الشمسية جزء من مجموعة هائلة من النجوم تسمى المجرة، مجرة فيها ملايين الملايين من النجوم. نحن في هذه المجرة لو أردنا أن نخرج منها نخرج بمجموعتنا الشمس هذه ولو بسرعة الضوء، فإننا نحتاج إلى يعني مئات الملايين من السنين حتى نخرج من هذه المجموعة الكبيرة، يعني المجرة التي نعيش فيها، لو أردنا أن نخرج إلى مجموعة أخرى. فهذا أمر عظيم جدا، هذا كون متسع لا يعلم مقدار سعته إلا الله سبحانه وتعالى الخالق، الذي يعني عظمة هذا الخلق دليل على عظمته سبحانه وتعالى. فإن الله تبارك وتعالى أكبر من كل موجود. كل هذه الموجودات إنما هي يعني ذرة صغيرة، حبة خردل صغيرة في يده سبحانه وتعالى، كما قال جل وعلا: وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. فهو الرب العظيم الكبير المتعالي العلي العظيم، الذي كل خلقه إنما هو شيء صغير بالنسبة إليه سبحانه وتعالى. فالله يقسم بهذه المخلوقات العظيمة، يقول: فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس. ليل آية من آيات الله تبارك وتعالى على سطح هذه الأرض، ويأتي الليل في مجيئه عسعس يعني أنه قدم، ويأتي كأنه العسس الذي يعني يسير يعني سيرا يعني حثيثا ويدخل إلى مكان النهار. والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. أيضا تصوير هنا بهذا يعني الأسلوب القرآني الباهر لحركة ومجيء النهار، أنه الصبح يأتي إذا تنفس وكأنه نائم يصحو ويقوم ويتنفس، فيتنفس كل الوجود مع تنفس الصبح. تتنفس الطيور من رقادها، تتنفس الأشجار التي كانت نائمة والنبات اللي كان نائم، فإذا به
عندما يأتي الصبح الكل يتنفس، والصبح إذا تنفس ظهر ضوءه وبدأ ضوءه في النهار، وتنفست يعني المخلوقات وتفتحت ليوم جديد. وهذا مصدر عظيم وآية من آيات الله تبارك وتعالى، مجيء الصبح عندما يعسعس ويغطي الأشياء، والنهار عندما يأتي وكأنه يرتفع النوم والنعاس عن المخلوقات فتتنفس. والصبح إذا تنفس إنه القرآن لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين. لقول رسول كريم، هذا الرسول هو جبريل عليه السلام، رسول الله تبارك وتعالى، الرسول الملكي إلى رسل الله تبارك وتعالى من الإنس، من أولاد آدم. فالله تبارك وتعالى جعل يعني رسالته، جبريل هو القائم برسالة الله تبارك وتعالى من الله تبارك وتعالى، يأتي في السماء إلى رسله في الأرض. فالقرآن قوله أنه قوله هو ناقله، هو الرسول ناقل، نسب الله تبارك وتعالى يعني هذا القول إلى هذا الرسول، بحيث أنه هو ناقله، هو سامعه من الله تبارك وتعالى، وهو الذي نقله إلى رسول الله تبارك وتعالى في الأرض. إنه لقول رسول كريم، كرم نفاسة وشرف ومكانة عند الله تبارك وتعالى، ذي قوة، وصفه الله تبارك وتعالى بالقوة، القوة الشديدة، القوة العظيمة جدا. وقد أبان الله تبارك وتعالى لنا شيئا من قوته يعني في نتق جبل، وإذ نتقنا فوقهم الجبل كأنه ظلة، إذا نتقه جبريل، اقتلع جبلا من مكانه وضعه على بني إسرائيل كلهم، وكانوا نحو من 1,000,000 إنسان، وضعه فوق رؤوسهم، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه. من قوته قال الله تبارك وتعالى في قرى لوط، فإن جبريل حملها على طرف جناح، يعني أدخل جناحه إلى تحت هذه القرى، مدن عظيمة عامرة بأهلها، بيوتها ورجالها ونسائها وأنعامها وطرقاتها وأرضها، ضرب هذا جناحه تحتها ثم أصعدها وأفكها على يعني على وجوه أصحابها، قوة هائلة جدا. ويقول النبي، والنبي صلى الله عليه وسلم رآه على صورته التي خلقه الله تبارك وتعالى عليها مرتين. هذه السورة نزلت يعني في مكة عندما كان رآها المرة الأولى، وهو يقول رأيت يعني الملك الذي جاءني في حراء، رأيته على كرسي بين السماء والأرض وقد سد الأفق، كلما نظرت يعني في الأفق الدائري، في دائرة الأفق كلها وجدته أمامي، له 600 جناح. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. فمن زيادة الله تبارك وتعالى في الخلق خلق جبريل الذي له 600 جناح. فهذا الله تبارك وتعالى وصفه فقال ذي قوة عند ذي العرش مكين. عند ذي العرش، صاحب العرش، الله سبحانه وتعالى هو صاحب العرش، وصف نفسه بأنه صاحب العرش لأن العرش أعظم المخلوقات وأكبرها وأعلاها، وليس فوقه إلا الرب سبحانه وتعالى المستوي على عرشه. وهذا العرش هو سقف قبة العالم، قبة العالم كلها، قبة السماوات والأرض، كل السماوات كلها والأراضين والخلق كلهم تحت عرش الله تبارك وتعالى. والعرش هو هذا يعني الفلك العظيم المحيط بكل خلق الله تبارك وتعالى. والله صاحب العرش العظيم سبحانه وتعالى، هذا وصف الله عرشه بأنه العرش العظيم والعرش الكريم. فجبريل هو الرسول الكريم ذي قوة عند ذي العرش مكين، ممكن، صاحب مكانة، صاحب مكانة عظيمة. فمكانته من الله، فمكانته ومكانه أشرف الأماكن وأعلاها عند سدرة المنتهى. عند سدرة المنتهى هذه الذي ينتهي إليها جبريل، وهي أعلى يعني ما في يعني هذا الوجود، وفوقه عرش الرحمن سبحانه وتعالى. نقف هنا وإن شاء الله نكمل في الحلقة الآتية. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.